أهلا بكم في فيديو جديد. النهاردة نتكلم عن المطربة ألماس. دي مطربة قديمة من زمان، اتولدت 1860 في القرن التسعتاشر. آه، انضمت لفرقة آه، مع مطربة ساكنة بعد ما الساكنة كانت متجاهلاها. آه، وبعد ما حست إن نجوميتها بتقل، آه، وألماس اتجوزت من برضه مطرب فلسطيني. هو الموطن بتاعه فلسطيني، اسمه عبده المحلاوي. أعتقد ده اسمه كده تقريبا يعني. آه، بعد وبعد ما سكنة ضمت ألماس. ألماس أخدت مكانها بس. و... وتقريبا بعد ما ألماس اتجوزت، آه، عبد المحلاوي اللي هو جوزها منعها من الولد. وبس كده. آه، وهبعت لكم الفيلم. هبعت لكم الفيلم تحت في الديسكريبشن وتتفرجوا عليه. بس كده. ما تنسوش بقى الاشتراك في القناة و... والمشاهدة تبقى ممتعة يعني بالنسبة لكم. سلام.